اسواق التوفير كل اسبوع اسعار مختلفة ويخلوا لكم شغلات حلوة تريدوها على ال sale. لحقوا هذا الاسبوع، شوفوا شنو عندهم. طبعا هذا اللي يحبونه جماعة اليمن. على شنو تستخدمون؟ خلي لكم اثنين ب6. الكباب العراقي بس هذا الاسبوع 149، اللبن 899 واللبنه 2 ب5. راح اطلع لك جزء بسيط sale مال هذا الاسبوع. المعكرونيا هاي كلها تاخذ خمس حبات ب5 دولارات، اي نوع انت تريده، يعني تريد من هاي خمس حبات ب5 دولارات، هاي النوعية بس. والتمن extra حبه طويلة 799 بس هالاسبوع، لحقوا. الخضرة مالتهم fresh ويعتنون بيها والاسعار مالتهم كلش حلوه. لحم دائما fresh عندهم. المحل جدا كبير، في شغلات كثيره، وعندهم كباب وعندهم كفته وعندهم تكه وعندهم كل شيء تريدونه، وصمون هم عندهم عراقي. اذا تسالني على العنوان موجود اسفل الفيديو.